السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الريزومي ديال لو كونت فيلوزوفيك كونديد او لوبتيميزم. شفنا البارتي الاولى اللي درنا فيها الريزومي ديال 10 ديال لي شابيتر الاولين. في هذا البارتي ان شاء الله غادي نديروا 10 ديال لي شابيتر الثانيين، والفيديو الماجي الفيديو اللي من وراء هذا ان شاء الله هو اللي غادي نكملوا فيه هذا الريزومي ديال لو كونت فيلوزوفيك كامله. يعني احنا عارفين ان فيها 30 شابيتر، قسمتها لثلاثه ديال الفيديوهات. الفيديو الاول درت فيه الريزومي ديال 10 ديال لي شابيتر الاولين، في هذا الفيديو غنديروا ثاني 10، والفيديو الماجي غنديروا فيه 10. نبداو على بركه الله الريزومي ديالنا. لا في فام راكونت سون هيستوار. كيف شفنا حنا ان لا في فام هي اللي كانت عتقات كونديد بالامر من كونيغوند، وجابتو عالجاتو، مني صح جابتو لاقاتو مع كونيغوند. ما علينا، هاد العجوز هادي بدات كتعاود القصه ديالها لكونديد والكونيغوند. شكون هي هاد العجوز هادي؟ هي في دان باب اي دان برنسيس، هي يعني بنت واحد البابا وواحد الاميره. elle grandit dans le luxe et le confort، يعني كبرات كما كنقولوا في الرفاهيه وفي الراحه. سي مالور كومونسي بار لا مور دو سون فيونسي، وين الاحزان ديال هاد العجوز بداو من بعد ما مات الخطيب ديالها. elle a capturé et enlevé par sa mère par des pirates qui les amenaient au Maroc، يعني من بعد هاجموهم القراصنه وداوها هي والام ديالها للمغرب. Alors arrivé مني وصلوا للمغرب، les corsaires furent attaqués par des ennemis، يعني من وصلوا للمغرب يعني هاجموهم، غير بمجرد الوصول ديالهم للمغرب هجموا عليهم وقتلوهم، يعني في واحد المعركه اللي كانت شرسه. كانت ماتت الام ديالها، ولكن هاد لا في فام، هاد المراه هادي العجوز بقات حيه. Candide, Cunégonde et la vieille femme arrivent à Buenos Aires. Le gouverneur s'éprend de passion pour Cunégonde. مني وصلوا هاد كونديد وكينيغوند ولا في فام، وصلوا لهداك الحاكم ديال هاد المنطقه هادي، يعني بحال عجباتو كينيغوند ولا وقع في الحب ديال كينيغوند. Comme la police espagnole est déjà à Buenos à la recherche de Candide، في هاد اللحظه هادي البوليس ديال اسبانيا كان وصل كيقلب على كونديد، حيت عرفوا هو اللي كان قتل داك دون إساكار المحقق الكبير. سو ديرنيي اي اوبليجي دو فوير سول، يعني هاد الاخير اللي هو كونديد ما عندوش شي حل من غير انه يهرب، سينو غادي يشدوه. et de laisser Cunégonde avec le gouverneur sur les conseils de la vieille femme، وغيمشي وغادي يخلي كونيغوند يعني كما كنقولوا تحت كما تحت الحمايه ديال هاد لو غوفرنور ديال هاد الحاكم، سور لي كونسي دو لا في فام، يعني هذه من النصائح اللي عطاتو ديك المراه العجوز. يعني هما غير بمجرد ما وصلوا استقبلهم هاد الحاكم هذا، والعجوز نصحات كونديد قالت لي شوف راه كونيغوند ما غيوقع لا والو، حيت اصلا هاد لو غوفرنور يعني بغاها وداك التخربيق. قالت لي صافي غير سير هرب، حتى هما ما غيديروا لكونيغوند حتى شي حاجه، وهاد كونيغوند غتبقى في الحمايه ديال هاد الحاكم هذا. Accompagné de son valet Kakambo، Candide s'enfuit vers le Paraguay. هاد كونديد هذا رافقو داك الخادم ديالو اللي هو كاكومبو، مشى هربوا بجوج لهاد البلاصه هادي اللي سميتها باراغواي. سي ديرني هاد الاخرين هادو، سي ديرني سون reçus par le commandant qui n'est en réalité que le frère de Cunégonde. مني وصلوا لهاد البلاصه هادي استقبلهم لو كوموندون اللي كاين تمايا، داك الحاكم اللي كاين تمايا، وهذا الحاكم هذا ما يصدق في الاخر غير هو الاخ ديال كونيغوند. كونديد لوي ابرون كو سا سور اي انكور فيفونت، كونديد قال ليه بلا اختك راه باقا حيه، اي كيل سويت ليبوزي، وبلا هو عنده الرغبه انه يتزوج بالاخت ديالو اللي هي كونيغوند. لو فرير دو كونيغوند سوبوز فيولمون ا سو مارياج، الاخ ديال كونيغوند يعني رفض بطريقه عنيفه الزواج ديال كونديد بالاخت ديالو. سي بيان كو كونديد لو تو اي سونفوي افيك سون فالي، من بعد من رفض الزواج ديالو من الاخت ديالو، كونديد ناض قتل هاد الاخ ديال كونيغوند اللي حنا ما عارفينش الاسم ديالو، هرب هو والخادم ديالو. بين قوسين من بعد غنعرفوا واش مني ضربو مات في ديك الساعه ولا بقى حي وتم الانقاذ ديالو. مني قتلو كيفاش غيديروا يهربوا من هذيك البلاصه، ناض هاد كونديد هذا لبس الحوايج ديال الاخ ديال كونيغوند. داكشي كامل شكون قالوا لي الخادم ديالو كاكومبو باش يمروا من دوك الحواجز اللي كاين، يعني لبس حوايجو باش يسلتو وما يعيق بهم حتى شي واحد.
Candide et Cacambo évite de peu d'être mangé par des sauvages au rayon. يعني هاد كونديد و كاكامبو يعني غير نجاو بواحد الأعجوبة من واحد الناس اللي هما كياكلوا اللحم ديال البشر. Et parvient au pays d'Eldorado. مشاو من بعد لهاد البلاصة هادي اللي سميتها Eldorado. Il quitte ce pays merveilleux avec des moutons chargés d'or pour racheter Cunégonde au gouverneur. من بعد هاد كونديد هذا خلى هاد البلاصة هادي، هاد الدولة هادي العجيبة ولا هاد المنطقة هادي العجيبة خلاها وجاب معاه يعني جا مشارجي بالذهب وداكشي باش يمشي يشري كونيغوند من عند داك الحاكم اللي بقات عنده ويتزوج بها. Candide et Cacambo rencontrent un nègre aux portes de Suriname. هاد كونديد والخادم ديالو تلاقاو مع واحد الزنجي في الداخله ديال المدينه. سو ديرني هاد الاخير هذا فيكتيم دو ليسكلافاج، هو ضحيه ديال هاد ديال العبوديه. ا اون مان اي اون جوم كوبي، عنده ايد ورجل مقطعه. Candide pleure et commence à remettre en cause l'optimisme prôné par son maître Pangloss. هاد كونديد هذا ملي تلاقى مع هاد الزنجي بدا كيبكي وكيعاود ليه زعما بلي هادشي كامل اللي كيعيش بحال بالسبب ديال ديك الفلسفه التفاؤليه اللي علمو الاستاذ ديالو بونغلوس. Candide demande à Cacambo d'aller racheter Cunégonde au gouverneur puis la reconduire à Venise. هاد كونديد هذا طلب من الخادم ديالو انه يمشي يشري كونيغوند من عند داك الحاكم من بعد يجيبها عنده لهاد البلاصه اللي سميتها فينيز. و il espère la rencontrer، تما فين كيمل انه يتلاقى مع كونيغوند في هاد المكان هذا. Durant la traversée ملي كانوا في الطريق Candide et Martin échangent sur la condition humaine، بداو كيناقشوا يعني هاد الرجال بجوج اللي هما كونديد و مارتا كيناقشوا الخير والشر. مارتا اي لانفيرس دو بونغلوس، هاد مارتا هو العكس ديالو، الفلسفه ديالو العكس ديال ديك بونغلوس الاستاذ ديال كونديد. يعني حنا عارفين ان بونغلوس الفلسفه ديالو هي الفلسفه التفاؤليه، ولكن هاد مارتا الي بيسيميست متشائم اي بونس كو تو فا مال، وكيفكر ان كل شيء غادي للاسوء وحتى حاجه ما هي مزيانه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الريزومي ديال هاد 10 ديال لي شابيتر اللي شفنا في هاد البارتي الثانيه ديال هاد لو كونت فيلوزوفي كونديد او لوبتيميزم. نشوفكم ان شاء الله في البارتيه الثالثه. بطبيعه الحال بالدعم ديالكم التشجيع ديالكم كتخليوني وكتزعموني انني نزيد نسجل لكم بزاف ديال الفيديوهات. الى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده.